زي ما احنا شايفين دلوقتي هنكملنا الخطوة بتاعتنا والسطر بتاعنا. هنبدأ في السطر الجديد، بس هنعمل المنزلقة اللي هي نهاية السطر. زي ما احنا شايفين هنعد على السلاسل، بنعدل بس عشان ايه اتجاه السلسلة، ونعد 3 سلاسل وندخل في التالتة وبنعمل منزلقة. وبعدين بنطلع 3 سلاسل، 1 2 3، ده العمود. وبعدين نعمل 3 تاني المسافة، 3 سلاسل تاني مسافة. وبعدين بندخل على الاتنين عمود دول بنشتغلهم عادي، العمود الاولاني نشتغل العمود التاني. وبعدين بنيجي عند الوحدة بتاعتنا اللي هي بنشتغل كل مرة بنعمل 2 3 سلاسل، وبندخل في الوحدة بتاعتنا بنعمل مجموعتين من 3 عواميد مش بنكملهم، بنحطهم على الإبرة وبناخدهم مرة واحدة في منزلقة، وبنعمل 3 سلاسل وبندخل نعمل مجموعة تانية من عمود، 2 عمود مش بيكمل، 3 عمود مش بنكمله. وبعدين بناخد كل الحلقات مرة واحدة في منزلقة. زي ما احنا شايفين ده الشكل اللي عملناه. بنطلع 1 2 3 4 5، بندخل في أول فراغ بنعمل غرزة حشو 1 2 3، وبنيجي أنا أول عمود ندخل فيه وبنعمل عمود مش بنكمله، بس بناخد عمود تاني نشتغله وبنجمعهم مع بعض في منزلقة، ونعمل 1 2 سلسلة، بندخل في العمود التاني وبنعمل عمود مش كامل، بس بندخل نعمل عمود تاني في نفس المكان، بنقفلهم و2 سلسلة، وبنعمل على كل عمود نعمل عمودين مش كاملين بس مجموعين مع بعض في ايه، في منزلقة. بين كل عمودين وعمودين 2 سلسلة، العمود التاني وهكذا 2 سلسلة، نشتغل عمود مش بيكمل، وبناخد العمود التاني، سوري كملناه بس نسينا، بناخد في نفس المكان العمود التاني بالشكل ده 2 سلسلة، وبناخد العمود والعمود التاني مش بنكملهم وبناخدهم مع بعض في منزلقة. هنيجي مع بعض بنعمل العمود الأخير، عمود مش بيكمل، وبنحول الحلقات على الإبرة بالعمود التاني وبنقفلهم مع بعض في منزلقة بالشكل ده. تمام. نطلع 1 2 3، زي ما بدأنا 3 بننهي 3، وبندخل نعمل غرزة حشو وزي اهو. وبعدين بندخل نعمل 1 2 3 4 5، بنيجي في المجموعة ديت وبنعمل مجموعتنا اللي احنا متعودين عليها في كل مرة بنشتغلها، عبارة عن 3 عواميد مع بعض مجموعين، 3 سلاسل و3 عواميد تاني مع بعض مجموعين، وبننهيهم بمنزلقة عشان نقفلهم مع بعض بالشكل ده. بنقفل ونعمل 1 2 3، وبنيجي ندخل نشتغل العواميد الاتنين دول نشتغلهم عادي، العمود التاني بالشكل ده. نيجي هنا عند العمود اللي في النص وبنيجي بين الاتنين نعمل 1 2، وبنيجي في العمود ده بنشتغله عمود 2 سلسلة، ونشتغل العمودين التانيين، العمود الاولاني والعمود التاني 1 2 3، وبنبدأ نعمل المجموعة بتاعتنا الثابتة اللي هي التلات عواميد مع بعض، بنجمعهم بمنزلقة وبنطلع 3 سلاسل، وبنعمل مجموعة تانية في نفس المكان عبارة عن 3 عواميد مجموعين على الإبرة في، ونطلع منهم بمنزلقة بالشكل ده. تمام. نطلع 1 2 3 4 5، وندخل نعمل غرزة حشو. وادي شكل النهائي للخطوة بتاعتنا بتاعت السطر دوت. زي ما انتوا شايفين ده شكلها، ودي الطريقة اللي احنا عملناها. بكمل انا المجموعات بتاعتي، ودي الرسمة شايفينها بكل تفاصيلها.
وفي النص برضو نفس الحكاية ازاي قفلتهم مع بعض عشان انهي الرسمة بتاعتي. هنكمل السطر ان شاء الله وارجع لكم عشان تشوفوا الشكل النهائي بتاع السطر. خلصنا اهو الدور وشوفنا الرسمة اللي بعد ما خلصنا الدور بتاعنا شكلها عاملة ازاي. تمام. بنبدأ دلوقتي هنعمل الدور الجديد، فهقرب لكم بس الكاميرا شوية عشان نبدأ نبقى واضحة اكتر لينا، عشان وريت لكم المفرش من بعيد. كده عملنا في السلسلة التالتة هنا عملنا منزلقة. تمام. وطلعنا 1 2 3 اللي هو العمود، وبعدين زودنا كمان 1 2 سلسلتين تاني. خدنا الخيط ودخلنا على الاتنين عمود دول، اشتغلناهم عمود الاولاني عادي والعمود التاني. تمام. بعدين السلاسل 1 2 3 ودخلنا في المجموعة اللي بنعملها. العمود الاولاني ما يكملش، العمود التاني، العمود التالت ما يكملش، مع بعض هناخدهم في منزلقة وندخل 3 سلاسل، وبنعمل المجموعة التانية في نفس المكان. عمود الاولاني، العمود التاني، والعمود التالت نفس الحكاية، بنحملهم على الابرة وبناخدهم كلهم مع بعض في منزلقة. وبعدين 1 2 3 4 5 بندخل نعمل غرزة حشو في الفراغ الاولاني، وبعدين نعمل 1 2 3 4. بناخد الخيط على الابرة مرتين وبندخل في اول عمود وبنعمل عمود بلفتين، وبندخل نعمل 3 سلاسل 2 3، وبعدين الخيط على لفتين، وندخل نعمل عمود تاني في العمود اللي ورا 1 2 3، وبندخل نعمل عمود تاني. هنعد بس ايه عملنا كام عمود. عملنا عمودين بس 1 2. ندخل نعمل العمود التالت 1 2 1 2 3، وبندخل نعمل العمود الرابع. بس في العمود الرابع بنشتغله وبعدين نعمل 3 سلاسل وفي نفس المكان لفتين، وبندخل نعمل عمود تاني في نفس المكان. تمام. يعني احنا في النص بنعمل عمودين مع بعض في نفس المكان، 3 سلاسل، وندخل في العمود اللي وراه اللي هما مجموعة عمودين مع بعض، بنعمل عمود بلفتين 3 سلاسل، وبناخد الخيط مرتين وبندخل في العمود اللي وراه بنعمل 3 سلاسل، سوري بنعمل عمود بلفتين وبعدين 3 سلاسل، وندخل نعمل الخيط على مرتين وبنعمل العمود اللي وراه 1 2 3 4، وبنيجي نعمل غرزة حشو في الفراغ اللي قبل المجموعة بتاعتنا 1 2 3 4 5. وبنشتغل المجموعة بتاعتنا مكونة من 6 عواميد، 3 مع بعض بنحملهم على الإبرة من غير ما نشتغلهم على الآخر، أول خطوة بس، وبعدين 3 سلاسل تاني، وبنعمل المجموعة التانية. العمود ما بيكملش، العمود التاني بنحمله برضو مش بيكمل، التالت بنحمله مش بيكمل، ونقفلهم بمنزلقة ونعد 2 بس. قبل ما نكمل بشوف المنظر عامل ازاي وشكلهم. وبعدين بنشتغل العواميد ديت، بس في هنا غلطة واحدة بس، عشان احنا مفروض ما نشتغلهمش مع بعض، يعني كل واحد لوحده. انا نسيت فرجعت تاني فكتهم وهنشتغلهم مع بعض. صح. هي بس ايه الغلطة ديت في الشغل اهي. افتكرت انا ان لازم نجمعهم مع بعض، فاشتغلت بالشكل ده العمود الاولاني وبعد كده جمعته مع العمود التاني. هحمله على الابرة واخد العمود الناحية التانية، اسيب اللي في النص واخد العمود اللي من الناحية التانية. هقفل كده واحمل على الابرة، مش هشتغله كله، واحمل التاني برضو اول خطوة بس، وبعد كده بقى اقفلهم كلهم مع بعض بمنزلقة. ادي الشكل. بنطلع 1 2 3 وبندخل على المجموعة بتاعتنا بنشتغلها عادي. اول عمود برضو مش بنكمله، تاني عمود وتالت عمود بنقفلهم بمنزلقة، نعمل 3 سلاسل وندخل على المجموعة التانية، 3 عواميد مش بيكملوا وبنقفلهم بمنزلقة. تمام. 1 2 3 4 5، وبندخل في اول مكان وبنعمل غرزة حشو 1 2 3 4، الخيط على لفتين،
وبندخل نعمل عمود بلفتين 3 سلاسل، عمود بلفتين 3 سلاسل فوق العواميد، بنشتغل العمود بلفتين فوق العواميد. تمام، عملنا 3 عواميد بالشكل ده، نيجي 1 2 3 والعمود الرابع بنلف الخيط على لفتين على الإبرة، وبنشتغل عمود 3 سلاسل، العمود تاني بلفتين 3 سلاسل، وبنشتغل ال3 عواميد الفاضلين او العمود 3 سلاسل والخيط على لفتين، وبنعمل العمود التاني 3 سلاسل، وبنعمل العمود التالت والاخير بالشكل ده. بنطلع بعد كده بنعمل الخطوات بتاعتنا، وادي الشكل النهائي للخطوة بتاعتي. يبقى كده انا عملت المروحة الناحية دي والناحية دي، عملت الشكل وقفلت في النص بالشكل ده، قفلت الرسمة بتاعتي اللي في النص اهي، قفلتها، والناحية اليمين والشمال ده الشكل بتاعها. تمام كده الخطوة معايا خطوة بخطوة، اللي متابع معايا وبيشتغل معايا المفرش ده نهاية المفرش ونهاية الخطوة بتاعتي زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. تمام، هنبدأ مع بعض السطر الجديد، وبدأناه ب3 سلاسل زي ما انتوا شايفين. تمام، طلعت 3 سلاسل وخدت الإبرة واشتغلت العمود الأخراني بس ما اشتغلتش العمودين، عمود واحد اللي هو في الآخر، وطلعت 1 2 3 سلاسل، وبدأنا نشتغل المجموعة بتاعتنا اللي مكونة من 6 عواميد، كل 3 لوحديهم. أول عمود اشتغلته ومكملش، تاني عمود اشتغلته مكملش وحملته على الإبرة، 3 عمود اشتغلته مكملش وحملتهم مع بعض وقفلتهم بمنزلقة، و3 سلاسل، وعملت ال3 عواميد التانيين بنفس الطريقة. تمام، بنقفل بمنزلقة وبنعد 1 2 3 4 5، وبناخد غرزة حشو في الفراغ اللي قصادنا 1 2 3 4، وبنيجي ناخد الخيط وبنعمل عمود بفتل بلفة في نفس المكان، نعمل عمود تاني بلفة، وبعدين 1 2 3 سلاسل، وبنيجي في العمود التاني بنعمل 2 عمود بلفة، تاني عمود في نفس المكان 3 سلاسل، ناخد الخيط على لفة واحدة وبندخل في العمود اللي وراه وبنعمل عمود بلفة، ناخد الخيط وندخل بنفس المكان نعمل عمود بلفة تاني 1 2 3، ناخد الخيط في العمود الاولاني بنشتغله، وبناخد الخيط وندخل في نفس المكان نعمل العمود التاني 2 3. بنشتغل بعد كده فوق كل عمودين، فوق كل عمود عمودين لغاية لما نوصل للعمود الاخراني. خلاص كده اشتغلناه، وده الشكل النهائي. بنعمل 1 2 3 4 سلاسل، ندخل في المكان الفراغ اللي قبل المجموعة بتاعتنا اللي هم 6 عواميد، وبنعمل 1 2 3 4 5، وبندخل في الفراغ بتاع المجموعتين وبنعمل اول عمود تاني عمود تالت عمود، وبنقفلهم مع بعض بمنزلقة، وبعدين بندخل بنعمل مع بعض الخطوة، ندخل نعمل مع بعض الخطوة ديت. بنشتغل هما اول 3 عواميد دول بس، وبعد كده بندخل على المجموعة التانية بنشتغلهم مع بعض بالشكل ده. يعني بنلغي المجموعتين بيعملهم مجموعة واحدة. تمام، عشان نقفل بالشكل ده اهي. ده الشكل 1 2 3 4 5، وبندخل في الفراغ اللي وراه بنعمل غرزة حشو. هوريكم الشكل اهي، قفلنا مع بعض كده بحيث ال اهي قفلناهم بالشكل ده بحيث بقيت مجموعة واحدة. هنكمل السطر مع بعض الخطوة بتاعتنا، وبنشتغل زي ما اشتغلنا في الاول قبل كده. اشتغلنا 4
سلاسل وبدأنا نعمل العواميد بتاعتنا. قربت الكاميرا شوية وهنعيد شغلنا في الجزء دوت عشان تشوفوه عن قريب. كده 2 عمود 3 سلسلة، وفي فوق العمود بنعمل عمود تاني. اول عمود في نفس المكان بندخل ونعمل تاني عمود 3 سلسلة، بنيجي فوق العمود بنعمل عمود وبنعمل عمود تاني في نفس المكان، عمود بلفة واحدة 1 2 3، وبندخل فوق العمود بنعمل عمود تاني، عمود في نفس المكان 3 سلاسل، وبنكمل العواميد كلها بالشكل ده. تمام، ويبقى شكلها كده من قريب. انا وريتكم الشكل من قريب اكتر عشان تفضح معاكم الصورة. كملنا العواميد كلها برضو اهو، هوريكم اول باول. وبعدين بدأنا نعمل الايه الاربع سلاسل. هنشتغل 4 سلاسل 1 2 3 4. في اول فراغ يقابلنا هنا لجنب المجموعة بنعمل غرزة حشو، وبعدين بنشتغل 1 2 3 4 5. بندخل جوه المجموعة هنا وبنشتغل اول مجموعة بس. ملاحظين دي ادي عمود تاني عمود، انا قربت الكاميرا عشان تلاحظوا، تالت عمود، وبنقفل مع بعض منزلقة بالشكل ده. وبعدين بندخل في المجموعة التانية اهي وبنشتغل مجموعة واحدة بس، بنقفلهم بمنزلقة بالشكل ده، وبنطلع 1 2 3 4 5، وبنقفل هنا بغرزة حشو. وبعدين بنبدأ نعمل كل المجموعات التانية بعد كده. ده الشكل بتاع الخطوة والسطر النهاردة. بصوا سطر النبادي اهو، كملنا الشكل ده اهو هيبان معاكي. وسعنا شوية الكاميرا عشان اوريكم الشكل النهائي هيبقى عامل ازاي. شوفوا ادي ده شكلها، شكل الخطوة بتاعتنا النبادي. السطر النهاردة اهو ده شكله. هكمل انا وهوريكم الايه السطر كله هيبقى عامل ازاي من بعيد عشان تشوفوا ايه الشكل إيه من بعيد هيبقى عامل ازاي لما يكمل السطر. ادي ايه السطر اهو كملناه. تمام، بنبدأ السطر الجديد. هنبدأ مع بعض. احنا عملنا 5 سلاسل وعملنا غرزة الحشو. قربنا شوية عشان اوريكم هنشتغل ازاي. هنبدأ نشتغل العواميد ديت الدور عليها، بس بنشتغل 7 سلاسل 2 3 4 5 6 7 سلاسل، وبنيجي ناخد الخيط وندخل في اول عمود وبنشتغله بس مرة واحدة، ما بنشتغلوش للآخر. وبندخل في نفس المكان نعمل عمود تاني، وبنحمل ال3 حلقات وبنقفلهم مع بعض بمنزلقة. قبل ما نعمل السلاسل لازم نشتغل، دي غلطة دي هنفكها دلوقتي. بنعمل العمود التانية اللي جنبه، العمود التاني ندخل فيه وبنعمل عمود ما يكملش، وبنحمل الحلقات على الإبرة، والعمود التاني يشتغلوا وبناخدهم كل الحلقات مع بعض في منزلقة. نعمل 4 سلاسل وبندخل في العمود التاني نشتغله ما نكملهوش، وندخل مرة تانية نشتغل عمود تاني ما يكملش، بس بنحمل الحلقات على الإبرة 3 الحلقات وبناخدهم بمنزلقة. بنيجي في العمود اللي وراه بنشتغل اول عمود وبنحمل الحلقتين، تاني عمود ونحمل 3 حلقات ونقفل مع بعض كده. وبعدين 4 سلاسل وبندخل نشتغل العمود التانيين، يعني بنجمعهم مع بعض، عمودين نجمعهم مع بعض في منزلقة. وبعدين نشتغل عمود تاني، يعني العمودين اللي تحت بنعملهم بالشكل ده. بنكمل العواميد كلها بنفس الطريقة ديت. وبرجع لكم اهو كملت كل عشان بس ما يطولش معاكم. احنا عملنا 4 اجزاء من المفرش وطول معانا شوية معلش عشان التفاصيل كلها بكل خطوة بتفصيلها. وبعدين بنبدأ نعمل مع بعض السلاسل زي ما بدأنا بيها بننهي بيها، وبنعمل غرزة حشو بالشكل ده. 7 سلاسل غرزة حشو 1 2 3 4 5،
وبنعمل غرزة حشو في الناحية التانية، نبدأ 1 2 3 4 5 6 7، ونبدأ كمان نعمل العمود الأولاني ده، بندخل فيه وبنعمل عمود مش بيكمل، بنعمل عمود تاني مش بيكمل، بنحملهم على 3 حلقات وبناخدهم مع بعض في منزلقة، بندخل على العمود اللي وراه، بنعمل العمود الأولاني والعمود التاني بنفس الطريقة بالشكل ده، 1 2 3 4، بندخل على عواميد وبنكمل كل عمود وندخل فيه نعمل 2 عمود. وبالطريقة دي احنا كده بنكملنا السطر بالشكل ده، هنكمله. ودي نهاية السطر الاخر سطر معانا بباترون. هو ده الطريقة الاخرانية والخطوة الاخرانية من المفرش. تمام، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معايا بمفرش النهاردة وكل خطواته بالتفصيل. وده الشكل النهائي للمفرش. زي ما انتوا شايفين المفرش رائع جدا، وبوريكم بالتفصيل بتاعه اهو. شوفوا جمال المفرش. يا رب يكون المفرش النهاردة عجبكم. حقيقي بجد المفرش هايل وجميل جدا وسهل، ومعايا خطوة بخطوة اي حد مبتدئ، حتى المبتدئين ممكن يعرفوا يعملوه. المفرش مناسب جدا للسفرة او ترابيزة الانتريه. كمان بخيط رفيع ممكن تعمليه للنيش زي ما انت عايزه. الخيط ده كان متوسط السمك زي ما انا قلت لكم، مش تخين قوي ومش رفيع قوي. يا رب يكون الفيديو النهارده عجبكم والاجزاء كلها استمتعتوا بيها معايا. طولت عليكم معلش، بس النتيجة كانت هايلة. شايفين جمال. الى اللقاء ان شاء الله في فيديوهات اخرى.